المطوبة مريم من كتاب مريمات الكتاب المقدس للكاتب أمين هلال. الكاتب بيبدأ يوصف مين هي المطوبة مريم، وبيقول إنها بنت يهودية من سبط يهوذا من نسل الملك داوود. كانت عايشة في منطقة فقيرة اسمها الناصرة. كانت مخطوبة لراجل اسمه يوسف، وكان بيشتغل نجار في الناصرة. ولما جه الملاك يبشرها بميلاد الرب يسوع المسيح، قال لها 3 حاجات مهمة. أول حاجة التشجيع، لما قال لها لا تخافي يا مريم. تاني حاجة التقدير، لما قال لها وجدتي نعمة عند الله. تالت حاجة الوعد بالحبل والولادة، واللي كانت حادثة عجيبة وليها نتائج عظيمة. صفات المطوبة مريم كانت ليها صفات مباركة مميزة. أول حاجة محبة المعرفة، كانت بتسأل عشان تفهم إزاي هيكون ليها ابن وهي لسه ما اتجوزتش، لكن الملاك قال لها إن الروح القدس هيحل عليها، والقدوس اللي هيتولد منها هو ابن الله. تاني حاجة الاتضاع، مفيش ست من كل النساء نالت الإكرام اللي نالته مريم، ومع كده كانت متواضعة جدا وقالت هوذا أنا أمة الرب. تالت حاجة الإيمان، مريم كان بيميزها الإيمان والثقة، وصدقت كلام الملاك وقالت ليكن لي كقولك. رابع حاجة الخضوع لمشيئة ربنا، كانت ممكن تبان في نظر الناس مصدر عار أو يتهموها بالخطية، وده اللي حصل فعلا لما يوسف عرف إنها حبلى وكان عايز يسيبها سراً، لكن ملاك الرب قال له ما تخافش، لأن اللي هي حبلى بيه ده من الروح القدس. والحاجة الخامسة الشركة مع المؤمنات، كانت في شركة حقيقية مع القديسات المؤمنات زي أليصابات اللي شجعتها وقالت لها مباركة أنت في النساء. سادس حاجة تسبيح الرب، كانت بتحب الترنيم والتسبيح زي ما الروح القدس كان بيقودها، وقالت إنها بتعظم الرب وتبتهج بالله مخلصها. سابع حاجة احتمال المشقات، كانت حبلى بالرب يسوع وهي في الناصرة، ووقت ما صدر أمر من أغسطس قيصر بالاكتتاب اضطرت تسافر لمدينة داوود. مشيت مسافة طويلة وهي حامل، وتحملت تعب الطريق والجوع والعطش من غير ما تتذمر أو تشتكي. وآخر حاجة حفظ وصايا الله، كانت بتحفظ الوصايا وتعيش بيها، ولما ختنوا الطفل يسوع حفظت أيام تطهيرها وقدمت الابن البكر للرب، وكانت تحفظ كل الكلام اللي تسمعه في قلبها. وذكر الكاتب المطوبة مريم في مواقف مختلفة. لما جه المجوس يقدموا هداياهم من ذهب ولبان ومر، سجدوا للرب يسوع، وده شجعها لأنها شافت عظمة ابنها كملك وكاهن ونبي. في عرس قانا الجليل لما الخمر خلصت طلبت منه يتصرف، فقال لها لم تأتي ساعتي بعد، لكن برضو استجاب وصنع خمر جيد. وفي كفرنحوم لما ابتدت خدمة الرب يسوع وهو عنده 30 سنة، كانت مريم تسمع عن خدمته وشهرته، وكان قلبها كأم بيشتاق تشوفه، لكن الزحمة كانت تمنعها. ولما قالوا له أمك وإخوتك واقفون خارجاً، شاور بإيده وقال الذين يسمعون كلمة الله هم أمي وإخوتي. عند الصليب كانت واقفة تتألم بمشاعر الأم وهي شايفة ابنها مرفوض ومهان. شافت جحود الناس، لكنها كمان شافت محبته وهو بيوصي يوحنا إنه يعتني بيها. آخر مشهد الكاتب بيحكي عن آخر مرة ظهرت فيها مريم في الكتاب، وهي مواظبة على الصلاة مع التلاميذ في العلية. كانوا بيصلوا علشان ربنا يحفظهم من مخاطر اليهود، وعلشان ربنا يهيأ قلوبهم لاستقبال عطية الروح القدس، علشان الكرازة بالإنجيل للعالم كله، والأهم علشان يتمسكوا بوصية الرب في الصلاة، لأنها أهم حاجة في الحياة الروحية. الكتاب مليان بالتفاصيل، بنشجعك تقراه وأكيد هتستفاد. ربنا معاك.